عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 1149. ويعيش فيها مع لفظ البر والبر والفارق بينهما. أول حاجة، البر بفتح الباء يأتي اسما لله جل وعلا ومن أسمائه الحسنى. يعني ممكن تسمى واحد عبد البر. قال سبحانه وتعالى يقول المتقون إن كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم. فالبر من الرحمة، وده في الآية 28 من سورة الطور. ويأتي البر مقابلا لكلمة البحر في قوله سبحانه وتعالى، يعني بمعنى اليابسة. يعني قال سبحانه وتعالى: أحل لكم صيد البحر وطعامه متاع لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. يعني كل طعام البحر حلال، طعام البر كله حلال ما عدا اللي ربنا حرمها. ويعني أن تقتل الصيد البرية وأنت في الحرم، يعني أو أنت محرم يعني. ويقول سبحانه وتعالى، دي كانت آية 96 من سورة المائدة، في الآية 59 من سورة الأنعام: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر. خلي بالك، يعني ما فيش فيه، ربنا ما بيقولش البر والبحر والجو، لأن هو الجو هو كليته، يعني غلاف الجو هو محيط يعني بالبر وبالبحر. فما فيش فيه فارق، هو الفارق موجود فيه إذا كانت هناك بر أو إذا كان هناك بحر. البحر بقى من المحيطات ومن الأنهار، واليابسة من القارات ومن الجزر، فده هو الفارق. يقول سبحانه وتعالى: وجعلكم النجوم لا تهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. ظلمات البر والبحر، الناس بتهتدي بالنجوم. وفي سورة دي كانت الآية 63 من سورة الأنعام، في الآية 97 من نفس السورة: والذي جعلكم النجوم لتهتدوا بها. لا مؤاخذة، في سورة الأنعام: قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر، دي الآية 63. وفي نفس السورة: هو الذي جعلكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. وطبعا الآية 22 من سورة يونس يمكن ذكرناها ونذكرها كثيرا: هو الذي يسيركم في البر والبحر. وشوف كلمة يسيركم في البر والبحر ديت، يعني أنا في نظري أن فيها يعني إعجاز علمي شديد جدا. طبعا يسيركم في البحر معروفة، يعني هو رحمة ربنا سبحانه وتعالى، وله الجواري المنشآت في البحر كنعلم الجواري اللي هي السفن. فدي مشكلة ان انت يعني تكون في سفينة، فربنا سبحانه وتعالى هو الذي يعني حملناكم في البر والبحر يعني. لكن كلمة البر، يعني ربنا هو اللي بيسيرك في البر وانت بتمشي. لا يا استاذ، يعني انت بتمشي من الممكن جدا بقى يحصل لك حاجة في رجلك ما تقدرش تمشي. انت عشان خاطر تمشي على اليابسة اللي انت شايفها سهلة ديت، ده مرتبطة بقوانين جدا كبيرة جدا، قوانين الجاذبية وما اعرفش ايه، وقوانين الارض ذاتها ومكانها حوالين الشمس. ديت موضوعات بقى يتكلم فيها الاساتذة العلماء يعني. لكن اهم شيء انت لكي تسير على اليابسة، دي حاجة كبيرة قوي، انت لا تدركها. يعني بالظبط زي ما انت لا تدرك يعني كيف يعمل قلبك وكيف تعمل الامعاء يعني انت معك يعني هذه الاجهزة وانت لا تعرفه، وبرضو انت تسير وانت مش عارف ان ربنا هو الذي يسيرك في البر. آه في طبعا حكاية يقول سبحانه وتعالى: وإذا مسكم ضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا. ده 67 و 68. احنا طبعا بنستشهد بالآيات اللي فيها كلمة البر. احنا قلنا كلمة البر جاءت مرة واحدة عن ربنا سبحانه وتعالى، هو البر الرحيم. بعد كده بتأتي عن البر مقابل البحر. وربنا سبحانه وتعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر. ده الآية 70 من سورة الإسراء. وبرضو أما نهديكم في ظلمات البر والبحر. وفي سورة العنكبوت: في ذلك في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم مشركون. وربنا سبحانه وتعالى يقول: ظهر الفساد في البر والبحر. وده الذي يحدث الآن. يعني احنا بنسجل الحلقة دي، طبعا بنسجل احنا مقدما يعني عشان خاطر ظروف صحية يعني، الله سبحانه وتعالى المستعان. احنا النهاردة 18
نوفمبر 2021. من كم يوم ناسا طلعت قالت ان في الغلاف الجوي حصل فيه كذا وحصل فيه كذا. يعني الثقب اللي هو في الأوزون. فاحنا يعني تذكرت يعني ان الله سبحانه وتعالى يعني جعل السماء اللي هو الغلاف سقفا محفوظا. يعني ربنا حفظ الغلاف الجوي بطبقات معينة تمنع الأشعة الضارة إلى آخره. فلما ربنا سبحانه وتعالى يقول ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ده الآية 41 من سورة الروم. فالفساد بتاع الناس بيؤثر في البر وبيؤثر في البحر. طبعا البر والبحر معناها يعني الغلاف الجوي هو الذي يمثل البر والبحر لأنه هو المحيط بالبر والبحر. فده بالنسبة لكلمة البر. طبعا يعني برضه سورة لقمان وإذا غشاهم من موج كالظل يدعوا الله مخلصين له الدين فلما نجوا إلى البر فمنهم مقتصد. نفس الكلام عن الإنسان لما يكون في البحر ويعني يهدده الغرق وبعدين يدعو الله مخلصا ومن بعد كده ربنا سبحانه وتعالى ينقذه ويأتي إلى البر سالما فيرجع كما كان. ده تكررت آيات كثيرة فيها. بعد كده كله عن كلمة البر بفتح الباء. في بقى البر. البر اللي هو معنى التقوى. البر. وربنا سبحانه وتعالى يعني يقول لأهل الكتاب أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. ده الآية 44 من سورة البقرة. وده نفس الحكاية برضه نقولها لكل الجماعة اللي هم أئمة المحمديين الذين يأمرون الناس بالبر وهم يعني من أكابر المجرمين. يقول سبحانه وتعالى ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر إلى آخر الآية 177 التي تلخص الإسلام. لا 177 من سورة البقرة. لما ربنا سبحانه يقول ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر. بعض الناس يقول لك هي القرآن غلط. ليس البر كان المفروض يقول ليس البر ولكن البر. ازاي هنا البر هنا المفروض ان هي تكون مرفوعة والتانية تكون منصوبة. الاثنين منصوبين ازاي الى اخره. احنا سنتعرض في حلقات قادمة للقرآن وقواعد النحو بس يعني اصبروا عنا شوي. وفي سورة في البقرة برضه سورة 189 وليس البر ديت يعني أن تأتوا البيوت من ظهورها. في سورة آل عمران لن تنالوا البر حتى تنفقوا ما تحبون. وفي سورة المائدة وتعاونوا على البر والتقوى. وفي سورة المجادلة إذا تناجتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى. فإذا البر معناها التقوى غير البر. شكرا أحبتي وعليكم السلام. نلتقي في الحلقة القادمة.